انا قلت حرفيا خصهم يقولوا لك، قلت لا. مزيان تكون، اسمعني اسمعني اسمعني. تقول لي انت باش نسمع من عندك مباشرة ونهضروا معاك. قلت بان العائلات ديالنا شيء جميل ان العائلات ديالنا تكون ولاده، وجيد الان الاب والابن، هذا شرف لينا وناس. لا، كيفاش هادشي اللي كنت وبلاتي، انا نكمل لك السي، انا نكمل لك، انا غنكمل لك. شنو قلتي ومن بعد هذيك الساعة. ودابا انا نكمل لك. واش انا واقف قدامك غتعطيني الحمراء ولا الصفراء؟ انا كندوي معاك دابا. شوف واحد، احترم راسك وهضر معايا كما كنهضر. انت اللي خصك تحترم. شوف شوف، انت اللي خصك تحترم. اسمعني اسمعني اسمع، نقول لك انا راه ما لاعبش عندك في ال terrain باش غدير معايا الطريقه، لا، الطريقة ديالو خارج اللياقه. دقيقة دقيقة فؤاد. هو ما محترمش. نعاودوا نسمعوا غير الراي ديال وعنده سوء النية في الهضرة ديالو. رضوان جاي. لا لا، انت عندك سوء النيه. انا باغي كنقول انا ما عندي لا فرق على جوج. اسمع نقول لك. انت عندك سوء النيه. اسمع، خلي فؤاد قول شنو قلتي قبل لحظة باش نسمعوا الرد. قلتي انك كتمنى انه ما يكونش في المباراة. الطريقة البيزنطيه في الحديث راه ما مزياناش لك. تفضل فؤاد. خلي مزياناش لك. فؤاد، خلي عليك. لا، خصو يبقى معايا في اللياقه. هو معاك في الخطوة وكيستمع حتى هو جبد الاسم ديالو. فؤاد، جبدنا الاسم ديالو، ما الاسم ديالو القران. لا لا لا، ما قلناش. لا فؤاد، دابا غير جبدنا الاسم ديالو راه حكى واحد الحدث حاسبنا، وانت الطريقة ديالك اللي كتهضر بها بحال غتعطيني انذار، ماشي طريقه ديالك هذه. دابا غندخل الادب والاخلاق. قالوا لي وانا كنهضر. فؤاد حيدي، واش غنديروا نقاش؟ واش غنقدروا نديروا نقاش؟ واش دابا واش غنقدروا نديروا نقاش نوروا الراي العام ولا نبقاو نتناقروا؟ دابا هذا الشيء اللي خصو يكون، خصنا نوروا الراي العام. غير نمشيو direct. دابا النقطة تكلمتي عليها انت قبل لحظات. كتناقر بعدا عندك. لا، كاملين كنتناقروا، حنا بربعه كنتناقروا. دابا لا، ماشي بربعه. ثلاثة من غير كتاب. انا ويا اللي كنتناقروا دابا، لان قال لك قالوا لي. وماشي ولا النقطة. وقالوا تفرقع، انا ما تفرقعتش. انا سولت، شوف، انا سولت اسئلة موضوعية. شنو كتب مختصر؟ خاصو يكون قابل هو يسمع. نعاودوا نقولوا، نعاودوا. انا في محاكمه، نعاودوا نقولوا. يعاود يدويني هو. فؤاد. خاصو يكون هو عنده القابلية ديال انه عنده كل الترحاب باش نقدروا نتكلموا. نقدروا نناقشوا هذا الموضوع ولا لا؟ دابا غير نناقشوا شنو قلتي باش نقدروا نسمعوا حق الرد. دابا انا واش معاك انت ولا معاه هو؟ لا، مع جيد، مع جيد. مع جيد، خليه هو يهضر معاك. وكيعطي يقول. خليه المستمعين يستافدوا. سي جيد، سي جيد. نعم.